و toujours مع GPS Tonex و toujours مع ال logiciel Coupe à la version 5. جيتكم اليوم باش نوريكم كيفاش دير la superficie تاع ال terrain ولا تاع الدار ولا اي حاجة directement sur terrain وب logiciel Coupe A، بلا ما تروح لل PC، بلا ما دير transfert تاع les données تاعك، directement غادي دير sur terrain. تفضلوا معايا نوريكم كيفاش ديروا. voilà، بسم الله. bon، نوريكم الخطرة اللي فاتت ديروا هذيك ال polygone، نحط فوق le coin. voilà، وكيما وريتكم الخطرة اللي فاتت نخدمو بال système IME، نخدم بالميل parce que من المستحيل كو ترفدو ب vertical، impossible. voilà، ها l'avantage تاع ال GPS هذا. voilà، نروحو الفوق. voilà، كيما هنا حنا ما يهمناش l'altitude، حنا يهمنا en planimétrie، نحسبو la superficie. voilà، troisième point، quatrième point. voilà، ها l'avantage تاع ال système IME. شوف، ما تصعدش directement، تبدا كيما تحب حتى 60 degrés. bon، نبلعو polyligne تاعنا. voilà، شوف directement يعطيك، شوف directement يعطيك la superficie. هنا عطانا 94، بصح حنا ما نساوش بلي رانا رافدين الدار هادي، رانا رافدينها à l'intérieur، وهي خصنا نرفدوها à l'extérieur، ومن المستحيل ما تقدرش parce que الجوارين ديال متسقين. donc غادي هنا نموديفيو. هنا عندي باني هنا الصور بال 20 سنتيم. وين نروحو هنا. voilà، كبروه 20 سنتيم، 0,20. عطانا خو، عطانا directement la superficie نتاعو، بصح جا هذا فوق هذا. كيفاش حنا نديرو؟ باش نديرو هنا نسوبريميو polyligne الاول، سوبريميو، voilà، سوبريميناه. voilà، عطاتنا هنا la superficie، ها voilà، 102، presque 103 mètres carrés. voilà، كيما راكم تشوفو directement تخدم هنا في logiciel directement، بلا ما تروح لل PC، بلا ما تتعب روحك، بلا ما تعيي روحك، الحمد لله. bon، مرة أخرى إن شاء الله نجيكم فيديو واحد آخر جديد ونزيد نوريكم مزايا واحد آخرين. صحة فطوركم، بارك الله فيكم.